واحد السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم مع قصة جديدة وحتى هي غادا تكون بنينة ان شاء الله. المهم القصة ديال اليوم بغينا ناخذ منها غير العبرة. القصة ديالنا كتبدا مع واحد الراجل كيدور في واحد الغابة ومستأنس مع الاجواء اللي كاينة تماك، كيشم رايضة، كيشوف في الشجار، كيسرح عويناتو، حتى واحد شوي بدا كيسمع واحد الصوت جاي وكيتجهد عنده. شوية ويدور هذاك الراجل يشوف اتجاه ديال هذاك الصوت، وهو يلقاه واحد السبع جاي ليه كيجري. ومن كثرة الخلع اللي ولا فيه هذاك الراجل بدا غادي هارب. في الطريق ديالو واحد البير، وهذاك الراجل بلا ما يفكر بلا والو نقز نيشان في هذاك البير. وهذاك البير بطبيعة الحال كان فيه واحد الخيط اللي تشبت بيه الراجل وبقى حاصل فيه تماك. ومن شدة الخلعة بدا الراجل هابط في هذاك البير بلا ما يفكر باش غير يهرب من السبع. وهو نازل في الطريق ديالو حتى كتبان ليه واحد اللفعة، ويقول في الراجل في خاطرو واش نهبط ولا نطلع. المهم بقى تماك الوسط حتى يشوف شنو يدير الراس ديالو، وكيشوف الفوق كيبانوا ليه واحد جوج فيران، واحد كحل وواحد ابيض، بداو كياكلوا ليه في هذاك الخيط. حيت الا كلاو ليه هذاك الخيط الراجل غادي يهبط عند اللفعه وغادي يتلدغو. صافي هذاك الراجل شاف حشايه وهو يبدا يتارجح بهذاك الخيط اللي عنده، بدا كيمشي بيه اليمين اليسار باش هذوك جوج فيران يهربوا. ومن هذيك كثرة الارجاح اللي بدا يديرها بهذاك الخيط اللي دو كتمس ليه بحال الغيص، دار يشوفو هذاك الراجل وهو يلقاه عسل. صافي من يلقاه عسل بدا كيذوق فيه، ومن بدا كيذوق فيه نسى الفار ونسى الافعى ونسى حتى السبع، بقى كيتذوق غير في هذاك العسل ونسى هذيك الورطة اللي كان فيها. وعلى غفلة الراجل كيفيق من المنام ديالو حيت هو كان غير كيحلم. من يفاق مع الصباح هذاك الراجل مشى عند واحد الشريف اللي كيفسر الاحلام، مشى عنده قال ليه راه شفت في المنام ديالي واحد جوج فيران، واحد كحل وواحد بيض، وشفت واحد السبع وشفت واحد اللفعه، وانا بقيت معلق في واحد الخيط وبقيت كناكل في العسل جاني بنين. هذاك الشيخ بدا كيبتسم وبقى كيتامل في الهضرة ديالو ويقول ليها ولدي هذاك السبع اللي كان شابك راه هو ملك الموت، وهذاك البير اللي فيه الحنش راه هو القبر ديالك، وهذيك القنه اللي بقيتي شاد فيها وبداو كياكلوا منها الفيران راه هي العمر ديالك، والفيران راه هو الليل والنهار. هذاك الراجل بدا كيبتسم ويسولو ويقول ليه وهذاك العسل اللي بديت كناكل فيه وجاني بنين شنو هو؟ ويقول لي هذاك العسل راه هي الدنيا، ومن شدة الحلاوة ديال الدنيا نساتك بأن راه كاينة من وراها الموت. القصة ديالنا الخوج هنا كتسالي، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوناش من j'aime و partage. Peace لكم كاملين، كان معكم خوكم الناتشو.